دابا وليت قنفوده ومبلقت العينين، ياك؟ ما بقيتش اختي العزيزه، ما بقيتش الاستاذة ديالنا. ها دابا ام جهينة او لمسات ولات مبلقت العينين ولات قنفوده. سبحان الله، انا عمرني ما كنت كنعرف، يعني 5 سنين، 5 سنين وانا معاكم، 5 سنين وانا مصادقاكم، ولكن اي حاجة كان ممكن نتوقعها الا انكم تكونوا منافقين، الا انكم تكونوا منافقين وحقودين وحسودين ومغيارين، وكتستكثروا النعمة على اقرب الناس ليكم اللي هما الاصدقاء ديالكم، على حسب علمي، لان ما كنظنش ان الصديق غيكره لك الخير. الصديق اللي هو الصديق الحقيقي ما كنظنش انه غيكره لك الخير. دابا انا وليت سميتني القنفوده وسميتني، والله الا اللي سبقها يقولها، اللي سبقها يقولها. انا ما هضرتش فيكم، انا ما حاشيتوش ليكم، انا ما ديتهاش فيكم، انا ما كنفتحش ال live وكنبقى كنضرب فيكم. نتوما كتعرفوني مزيان، كتعرفوني اخر حاجة ممكن نديرها هي انني نادي شي واحد. كتعرفوني وحتى حد ما غيوريكم شكون هي ام جهينة او لمسات. كتعرفوني مزيان. انت اختي اللي جالسة كتبارطاجي في الصورة ديالي لهذيك الخانزه اللي معاك، اللي كتطلع معاك في ال live، كتطلع معاكم في ال live، اللي كتجي كتطلع ليا مرة ماشي مرة مرة، ال live كله كنفتح ال live كتبقى كتطلع ليا، كتدخل كتطلع ليا، ديك اللي سميتها راضية ولا مسعوده ولا سميتها. اسمعي اختي، كتبارطاجي لها الصورة ديالي في الخاص باش تعرفي الحقد اللي عاطيك ربي. كتبارطاجي ليها الصورة ديالي في الخاص وكتقول لها تعالي تشوفيها هو الوجه الحقيقي ديالها، راه داكشي غير الفلاتير. دايرة الفلتر، ولكن عندي تصاوري الحقيقيين بلا فلتر، عندي في اليوتيوب وعندي هنا في التيك توك، دايرة فيديوهات بوجهي، وكنتحداك تحطي وجهك انتيا، كنتحداك، راك عارفه راسك، كنتحداك انك انتي تحطي وجهك في التيك توك ولا في اليوتيوب. حطي صورتك، ياك انا خايبة ما فيا ما يتشاف. الحمد لله، الحمد لله الذي احسن خلقي وخلقي، كنحمدو وكنشكر فضله، احسن خلقي وخلقي، الحمد لله. نعتي بصبعك وقول لهم ام جهينة، ولا قولي لمسات، شوفي الناس اش غتقول لك عليا، شوفي الناس اشنو غتقول لك عليا. غتقول لك هذيك السيدة الله يعمرها دار، حيت قلبي صافي، حيت ما فيش الغش، حيت ما فيش الحقد. انا ما جبدتكمش، انا ما ضريتكمش، انا عمرني ما كنضر صحابي، بالعكس انا ملي كنكون مع شي حد كنكون معاه بنيتي، وانتم كتعرفوني مزيان. بالنسبة لي كتقولوا انا حقوده وانا ما مزياناش وليتو كتكرهوني، ما عنديش مشكل، كرهوني كرهوني، ما عندي ما ندير بمحبتكم، ما عندي ما ندير بالنفاق. انسان منافق انا ما عندي ما ندير به في حياتي. كتقولوا كتكرهوني وكتحقدوا عليا وهذا، انا ما كنكره حد، ما كنحقد على حد، ولكن الناس اللي كيكون فيهم الحقد وكيجيبوا لك الطاقة السلبية وتيغيروا منك وكيستكثروا النعمة عليك، ما عندك ما دير بهم في حياتك. نتوما عارفين اشنو اللي وقع، انا عمري ما ضريتكم، انا ما درت لكم حتى شي حاجة. انا كنت نتوما عاقلين في رمضان كنت كنفتح وكندير اسئلة دينية، وكنتو كتدخلوا معايا وكنسدوا ال live ديالي وكنمشيو نفتحوا عندكم نتوما، والمتابعين ديالي كلهم كانوا كيمشيو لعندكم. هذاك الشيء اللي ضركم دابا، حيت بغيتو تستافدوا من المتابعين ديالي، ولكن نتوما ما زوينين. شكون زوينين؟ ما نفوتكمش والله ما نفوتكم، ولكن فيكم الحقد وفيكم الغيرة. كنت كنفتح البنات، كنت كنفتح في رمضان وكنت كندير اسئلة دينية، كنت كندير اسئلة دينية ما شاء الله، بدا كيطلع ال live. اول وخصوصا السيدة اللي راه عارفه راسها، اول ما بدا كيجيني شوية ديال الدعم بقاتش كتجي لعندي، ما بقاتش كتجي لعندي. كنسول عليها فينا هي، تيقول لي ما عرفت، لمدة 10 ايام ولا 15 يوم ما بقاتش كتدخل لعندي. قلت ماشي مشكل، هي حره. شوية بدات كتفتح في نفس. نفس الوقت اللي كنفتح فيه انا. كيجيو عندي الناس تنقول، كيقول لي فينا هي، تنقول لهم الله يسهل عليها، عندها وليدات، بغات ترزق على راسها، بغات تطلع على la page ديالها، الله يسهل عليها. شوية كندخل كنلقاها نفس الموضوع اللي كنكون دايرة انا، كتمشي كتحطو عندها في la page وكتفتح عليه live. شوية شوية بدات تاخذ المتابعين ديالي، ماشي شغلي، اللي مشى لعندها الله يسهل عليها. كون غير كانوا اتفقوا معايا ولا قالوا لي اجي كل وحده فينا تفتح في وقت وهذا ووالو، مشاو. علاش؟ لانني بدا كيدخل عليا واحد شوية تاع الدعم. الناس اللي عارفين، كانت واحد الاخت من فرنسا كانت كتدعمني، تبعوني عليها تمشات، تبعوني، يلا بدات كتدعمني هذيك السيده، هذيك البنت، تبعوني عليها وحضاوها تمشات، خداو ليا. ودابا هما تيقول لك انا خديت لهم المتابعين. لا لا اختي، ماشي انا اللي خديت لكم متابعين، لانني انا محتاجاش ناخذ المتابعين. انا une fois نفتح كل نهار راه نطلع la page ديالي. ومع الاسف ضيعت معكم 5 سنين، والا راه كانت القناة ديالي حتى هي في اليوتيوب كيف كان قد تكون. بقيت تابعه الخوا الخاوي وتابعه الجميع الخاويه، تخرجت والو. صافي، تيجيو عندي الناس يقولوا لي فينا هي فلانه، نقول لهم الله يسهل عليها، عندها وليدات بغات تخدم عليهم، واخا كتفتح انا وياها في نفس الوقت. تيقولوا لي لا، راه ما خصهاش تفتح في الوقت اللي انت فاتحة فيه. تنقول لهم الله يسهل عليها، ما عنديش مشكل. لكن الغريب ان الاصدقاء المشتركين بيناتنا بقاش كيجيو لعندي انا، كيمشيو لعندها. هادشي كله ماشي مهم، ناقص واحد، ناقص مشكله. انا الانسان المنافق والحقود ما عندي ما ندير به في حياتي. وفاش اليوم تخرجي تقولوا القنفوده وتقولوا مبلقه العينين، ملي انا قنفوده انت اشنو؟ شمبانزي؟ غوريلا؟ فرس النهر؟ اش انتي؟ ولا حيزبون الشريره؟ شوفوا، انا عمري ما كنضرب في الناس وما كنعيبش خليقة الله، ولكن كنقول لكم حبسوا هنا، والا غتشوفوا لمسات اللي ما كتعرفوهاش. انا اليوم تنقول لكم حبسوا هنا، ما تبقاوش طلعوا بيا ال live، حيت انا ما كنجبدكمش وما كنهضرش عليكم في ال live ديالي. كنطلق ال live ديالي، كنكون انا والاصدقاء، الناس اللي كيدخلوا عندي المحترمين، ما كيدخلوش عندي السكيريه في اخر الليل، السكيريه صحاب la crise. وقول هذيك المسخه اللي معاكم اللي كتبات مجمعة مع السكيريه عندك في ال live، ولا فوتيني فوتيني، ولا غتشوفي واحد الوجه ما عمرك عرفتيه، حيت ما كنعرفهاش انا اصلا، هذيك ما كنعرفهاش وما يشرفنيش انني نعرفها. فوتيني. شو داك الطارو ديال الزبل اللي كتشدي كتبقاي سيمانه وانت كتحطي فيه الزبل، اليوم على غدا وعلى بعدو وعلى بعدو، وكتغطيه، ملي كتحلي ليه الغلاقه ديالو كتعطي ريحته بحال هكاك. انا الا ما بعدتوش مني، انا كنبهكم وانت تقولوا تنسينيا ليكم، انا ما نكبرش لكم الشان ونسينيا ليكم، وما عنديش لي سينيالي، انا ما كنسينياليش. انا اللي ما عجبنيش وما عندي ما ندير به كنحطو سطال بلا تقرقيب، ما كنبقاش نهتم الامر، كنزيد لقدام ما كنزيدش اللور انايا، وان شاء الله غنزيد لقدام لان نيتي صافية وقلبي زوين. كون ما كنتيش حقوده وكون ما كنتيش مغياره وما كتبغيش الخير للناس، كون ربي عطاك الخير وكون ما ندوزكش انا، ولكن انت حقوده. المهم هذا اخر كلام لكم، كنتمنى انكم تبعدوا.